السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يلقاكم la vidéo ديالي وانتم في صحة جيده. رمضانكم مبارك سعيد، وكل عام وانتم بالف خير، بالصحة والسلامه، بطولة العمر ان شاء الله، والرزق الوفير وكل ما كتمناو. غبرت عليكم غير الوقت وصافي. هنايا البنات غادي نشارك معكم الروتين ديالني ديال النهار ديال رمضان، وكذلك هنايا راه كنشارك معكم بعض اللقطات من قبل رمضان، من نهار مشينا للبلاد، زرنا الحباب وزرنا العائلة وزرنا الصحاب وشفنا العائلة ديالنا ودرنا معاهم صله الرحم اللي هي ضرورية وواجبه في هاد العواشر هادو، ان الانسان يمشي يزور الرحم ديالو، وصله الرحم ديالو فيها اجر كبير عند الله سبحانه وتعالى. هنايا البنات مشينا بدلنا الجو، صراحة الاجواء في البيت كانت رائعة وزوينه، والخضوره داكشي يا سلام يا سلام. والله انسان مزيان مرة مرة انه يخرج ويبدل الجو ويفوج ويخضر عويناتو. ودينا الوليد، ديت وليداتي كذلك حتى هما بدلوا الجو شويه. هذا ما كان حبيباتي. وهنايا غادي نبدا direct معكم. المهم كما كتشوفوا راه داكشي خبز الكانون، داكشي على حقو طريقو. مشينا درنا تما كاسكروت، مشينا للطبيعة درنا فيه كاسكروت حتى هو. هنا كما كتشوفوا الزبدة البلدية درناها باش تذوب، درنا ليها الزعتر. المهم داكشي على حقو طريقو كما كتشوفوا حبيباتي. وهنا غادي نبدا لكم هنايا اول نهار في رمضان، الروتين ديالي والنهار ديالي والفطور ديالي البسيط المتواضع ديال بنت الشعب. الحمد لله، اللهم ارزقنا رزقا وفيرا يا رب. ها البيت نتاع واش تسكتكم في لا البيت نتاع الزاني. ايوا حبيباتي كما قلت لكم صراحة مشينا بدلنا الجو، يا سلام. هنايا البنات الحريره ديالي راه وجدت الحريره ديال النهار الاول، درتها سميتو ديال رمضان نيت، ومن بعد البنات كندير غير ديال الشوفان، هذه قاصحة شوية. المهم كما كتشوفوا هذه هي حريرتي، الحريره جات يا سلام وبنينه ومقومه داكشي يا سلام. واهم حاجة الرائحة ديالها والبنه ديالها. راه déjà شاركت معكم الطريقة ديالي في القناة، الا كنتم مهتمين غنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. وهنايا البنات واحد البيتزا درتها ب sauce béchamel وفلفله حلوة والبصله وشي ديال الطون والزعتر، كتجي البنات رائعة وبنينه. ما كنديرش ليها sauce tomate وما كنديرش ليها فرماج، كندير sauce béchamel وكندير ليه كنخلط معاه الى تعقد ليا، كنرمي عليه واحد البيضة وواحد الفرماجه، شوية ديال الكنور، شوية التنسيم فقط ولا الكوزه اللي عندك وصافي. وهنايا درت البنات بيتزا ديال الخضرة، درت فيها القرعة، الفلفله حلوة، شوية الفرماج والزيتون خضر والزيتون كحل، المهم sauce tomate. هذه ديال الخضرة درت فيهم جوج، خليتها في المجمد على حسب الغد ليه. انا ما كنديرش الفطور كل نهار، كندير الفطور ديال اليومين اللي كيقدني يومين وكنهني راسي. كثرت الوقوف في الكوزينة ما تنفعك بوالو. ايوا هذا ما كان حبيباتي. وهنا غنقلي شوية ديال السردين وشوية ديال الشلاضه وصافي، وغادي نوجد الطويجين ديال العشاء معكم. انا كلشي كنديرو هنايا، شوية ديال الفريت، انا كلشي كنديرو فقيت الفطور وكنجلس صافي. ايوا هذا ما كان حبيباتي. هنايا الشلاضه وهنايا السردين ديالي كيتقلى صافي. وكان عندي نعناع كثير صوبتو وغسلتو ونقيتو، غادي نديرو ان شاء الله في الثلاجة وصافي. وغادي ندوز معكم باش نوجدو الطويجين للعشاء ان شاء الله. الطويجين عادي باللحم والخضره، درت ليه القرعة ودرت ليه القرعة الحمراء والقرعه الخضراء. كتجي البنات فيها القرعة الحمراء رائعة، ديك اللي كنديرو في السكسو كتجي في الطاجين ديال اللحم رائعة وبنينه وصافي. راه كلكم كتعرفوا ديروا الطاجين. صافي. حنايا راه انا كندير هكايا الطاجين، كنتعشاو صافي. السحور كنديرو حاجة بسيطة، شي salade fruits وشي عصير هكايا. المهم هنايا طاجين درت مع عصير ديال ال fraise، كنديرو البنات واحد العصير ديال ال fraise ساهل، كنعصرو غير بالماء بارد وشوية ديال سنيده، كيجي البنات واعر ومنعش. ايوا هذا ما كان. كناخذ la quantité كثيرة ديال ال fraise، كنقيها كنديرها في المجمد، كتجي زوينة يا البنات في هاد الحرارة هادي ومع الصيام، ويعني. انا يعني العصير الا ما كانش عندي الليمون كنعصرو بالماء بارد. اهم حاجة يكون الماء بارد، كيجي البنات واعر وكيجي بنين وكيجي منعش.